أعظم دقيقة عندما تعلم أن من قرأ سورة الإخلاص مرة واحدة تعدل ثلث القرآن. أعظم دقيقة عندما تعلم أن من قرأ آخر آيتين من سورة البقرة في ليلة كفتاه. وأعظم دقيقة عندما تعلم أن من قرأ آية الكرسي بعد كل صلاة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. وعندما تعلم أن من قرأ آية الكرسي عند النوم لا يزال من الله حافظ ولا يقربه شيطان حتى يصبح. أعظم دقيقة عندما تعلم قول النبي صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. وأعظم دقيقة عندما تعلم أن من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. أعظم دقيقة عندما تعلم أن من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كتب الله له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة. وأعظم دقيقة عندما تعلم قول النبي صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. فيا أيها السادة، فانشروا الخير للغير، ووالله لئن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. اللهم فقهنا في الدين وزدنا علما وخشية يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.